ماذا تقول للجمهور الجزائري؟ هما جاه ما خيبناش، وحنا ما خيبناش في الملعب، الحمد لله يا ربي، ربي كان معنا، احنا مسلمين ماشي منافقين، وبينا في ال terrain l'Algérie عندها رجال، يعطيه الصحة بوتفليقة، وهذه نهديها كاع لوالدينا، كاع الشعب الجزائري، وكاع اللي تبليساو في مصر، الله اكبر كبيرا والحمد لله كثيرا. الحمد لله. تواصلوا مع مشاهدي.